هذا عندنا تبارك الله الفلفل البنفسجي البارد. شوفوا هذا كل سنة نزرعه. ما يميز هذا الصنف تبارك الله كل ما طالت المدة له يتغير لونه. طبعا أول شيء يعطي على اللون الفسفوري هذا تقريبا الأخضر، وبعدها يقلب إلى اللون البنفسجي، وبعدها راح تصير بالشجرة إذا خليناها طبعا سويت. هذا إذا خليناها راح يعطي، يعني شفتوا الثمر هذا راح يصير برتقالي وأحمر وأصفر، واعتقد فسفوري، يعني يمكن 4 أو 5 ألوان. عندنا هذا الصنف الفلفل ما شاء الله يتميز انه طويل. هذا اول سنة بعد نزرعه، ما ندري عن حرارته. طبعا انا بالنسبة للفلفل علشان اكون صادق مع اصحابي اذوقه اول شيء، لكن هذا يتميز انه كأنه فيه بذور كثيفة تبارك الله، واعتقد انه حرارته ان شاء الله انه ما تكون قوية. نروح نشوف الاصناف الثانية من الفلفل.